إلى سنة. كنت قد كتبت سابقا عن صديقتي القريبة البعيدة، لكن اليوم سأتحدث عن صديقتي البعيدة القريبة، تلك العوض عن كل شيء. هي الأخت والصديقة وعكازي في أيام الصعب، والكتف الذي يشبه الوطن لأستند عليه. فكلما ضاقت بي الدنيا ألجأ إليها، فلا تعرف معنى الانشغال عني إذا أحسست بذلك. قلبها كبيتي، أعود إليه كلما مسني التعب. هي أماني ومستقري ووسادتي التي أبكي عليها. لم تخذلني يوما، تعرف كيف ترسم البسمة على وجهي. هي زهرتي البيضاء النابتة في قلبي التي لا تذبل أبدا، ترويه بالحب والاطمئنان والسكينة. هي دفء شتائي وطرق الحنونة وأشجاري المبللة وياسمينة التي تعطر حياتي. هي كغيمة سعادة تعانق قلبي، وكلمة التي لا تموت، وذكراي التي لا تنسى، وأماكن التي لا أغادرها، وأناس الذين لا أودعهم مهما باعدتنا المسافات. هي بئر أسراري، تبكي لبكائي وتفرح لفرحي. تحبني كما أنا، بجنوني وتعقلي وصراخي وهدوئي. لا تشكو تقلبات مزاجي ولا مزاحي الثقيل. تفتقدني إذا غبت، ترى قبحي جمالا، تلهمني إذا فقدت الشغف. تستقبلني بابتسامتها الجميلة كلما رأتني. برغم بعد المسافات بيننا، إلا إني أشعر أنها أقرب إلي من حبل الوريد. فما أصعب البحث عن قلوب صادقة وسط زحمة الأقنعة. فليس بالضرورة أن نعيش قصص حب كما في الروايات لنكون سعداء. يكفينا فقط أن يكون في حياتنا أرواحا صادقة. فالأرواح لا تكذب، والأجمل أن ينعم الله علينا بأشخاص ليسوا من دمنا فيكونوا قطعة من روحنا. أسأل الله أن ينعم عليها بالصحة ويديمها لي.